الحمد لله على سلامتك يا باشا. الله يسلمك. الحمد لله بالسلامة يا بابا. الله يسلمك يا أحمد. ولو إني زعلان منك لأن أنت ما حضرتش معانا الأربعين بتاع المرحوم عمك. أنا آسف جدا يا بابا، كانت زنقة جامدة جدا في الشغل. حتى أسأل شكري بيها. أيوه فعلا كان مزنوق في الشغل طول الأيام اللي فاتت.